Hi followers. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. J'espère que vous allez bien. ان شاء الله نلقاكم كامل بخير والفيديو تاعي يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جيتكم بتحليه تجي بزاف هايلة وبزاف بنينه، تحلية الطبقات. نبداو على بركة الله. هنا عندنا le biscuit تاعنا، اي بسكوي عندكم طحنوه كما راكم تشوفوا. زدت مغرفه كبيرة تاع المارغرين ذوبتها. دوكا راني بديت نخلط هذيك المارغرين مع هذاك le biscuit تاعنا. والقوام تاع le biscuit ما لازمش يجي كيما التشيز كيك، يجي قل، المهم يكون كي شغل يتسربع كيما يقولوا. Voilà هكذا درت انا هذيك المغرفه درتها كامل، وانتم ديروا على حسب الكمية تاع البسكوي اللي عندكم. انا هنا درت نص paquet تاع البسكوي. هنا نديرو في les verrines تاوعي كيما راكم تشوفوا، درتو كامل في les verrines تاوعي وهكذا غير بالمغرفه ن étaler ه كامل كيما راكم تشوفوا. دوكا نكمل كامل les verrines تاوعي نعمرهم. هذه كطبقه اولى نكملهم كامل ونحطهم في الفريجيدير. دوكا نحط هذاك البسكوي في الفريجيدير. جيت ندير معكم الطبقة الثانية. الطبقة الثانية عندنا 150 غرام تاع la crème fraîche، عندنا 250 غرام تاع mascarpone. وال mascarpone هذا نقدروا نعوضوه بال fromage régime، تقدروا ديروا زوج بايط كبار. وعندنا chocolat à tartiner. Voilà هنا انا درت هذه تاع 300 غرام، انا درت نص، ça fait 150 غرام. نجي جبت ال batteur نطلعها غير شوية. كيما على بالنا la crème fraîche ما لازمش نطلعوها بزاف، sinon تطلق كامل le gras تاعها. La crème fraîche ماشي كيما la chantilly، كل ما نطلعوها كل ما تطلع. هذه لا لا، la crème fraîche كي تكثري لها تولي تخسر، تطلق كامل هذيك المادة الدسمة تاعها. Voilà هنا زدت هذاك الماسكاربون، نزيد تاني غير شوية، نضرب غير شوية، نحبس ونزيد المغرفه الاولى pardon تاع chocolat à tartiner. Chocolat à tartiner درت 3 مغارف. وهنا اللي يحب يخليها بيضة ما حبش يديرلها شوكولا يديرلها 3 مغارف ولا 4 مغارف تاع sucre glace. كيما على بالنا le fromage تاعنا ماشي هو salé، non يجي ما عندوش كامل le goût، و la crème fraîche كيف كيف ما عندهاش le goût، donc لازم نديرو لها السكر باش تخرج لنا حلوة. انا هنا درت شوكولا، اللي ما حبتش دير لها شوكولا ولا ماشي متوفرة عندها شوكولا دير واسمو pardon دير sucre glace. Voilà هنا بعد ما درت كيما قلت لكم ما نضربوش بزاف، غير شوية ونحبسو. دوكا نخلطها كامل باش يتجانس، باش تولي لي la couleur وحده. هنا la crème تاعنا راهي واجدة، درتها في la poche à douille، درت la douille، ديروا اللي حبيتوها ما يهمش. Voilà هنا دوكا نبدا نديرها كامل في les verrines تاوعي. هذيك الطبقة الثانية. Voilà كيما راكم تشوفوا دوكا نكمل كامل نديرهم في les verrines تاوعي كيما راكم تشوفوا. هذه تحلية بزاف بنينه بزاف هايلة، ان شاء الله كامل تسيوها في دياركم وما تشدش الوقت. والله غير ما شدتليش نص ساعة وكنت نصور وكنت تجي بزاف سهلة. هذه الطبقة الثالثة. الطبقة الثالثة نديرو ganache au chocolat. درت 100 غرام تاع شوكولا، خلطتها ما بين chocolat noir و chocolat au lait، ودرت 100 غرام تاع la crème fraîche. La crème fraîche هذيك خليتها حتى غلات، حطيتها على هذيك الشوكولا وكنت نخلط حتى لحق لي هاد القوام، حتى دابت لي كامل هذيك الشوكولا. دوكا انا درتها في هذه باش تسهل لي العملية باش نحطها facilement. دوكا راني حطيتها الفوق فوق، نخلوها حتى تبرد، لازم حتى تبرد sinon هذيك la crème تذوب لكم. Voilà انا خليتها بردت، دوكا زدتها. شوفوا نسقموها غير هكذا، نخبطوا شوية وتتسقم وتولي السطح تاعها املس. Voilà كيما راكم تشوفوا الصورة توضح. Voilà دوكا انا كملت كامل الكمية اللي عندي. وهنا جبت هاد ال Bueno كتزيين، والتزيين يكون اختياري، تقدروا تخلوه غير هكذا، تقدروا تخلوا شوية le biscuit وديروه من الفوق. تزيين اختياري، كل واحد يزين بواش حب واش متوفر عنده في الدار. Voilà انا خيرت هاد التزيين البسيط، زدت له شوية papier هذاك doré، papier doré هذاك درت له شوية. كما قلت لكم التزيين يكون اختياري. وهاد الوصفة. خبوها على رمضان، بزاف بنينه وما تشدش اليد. Voilà، ان شاء الله كامل تسيوها في دياركم وكامل تعجبكم. دوكا نتلاقاو في طبق التقديم. هذه هي التحلية تاعنا لنهار اليوم. شوفوا لي هذوك الطبقات شحال خرجوا هايلين، وخرجت بزاف بنينه وما تقهمش وماشي بزاف حلوة كما على بالنا. طبقه ثانية ما فيهاش بزاف السكر. Voilà، وهنا لحقنا لنهاية الفيديو. دوكا غير نوري لكم القوام تاعها كي رفدتها، تشوفوا القوام تاع هذيك la crème شحال تجي crémeuse، تجي بزاف هايلة. Voilà، ما تجيش ثقيلة. Voilà، هذه هي التحلية تاعنا لنهار اليوم. نتمنى كامل تعجبكم وتسيوها. هنا لحقنا لنهاية الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديدة ان شاء الله مع وصفات جدد. تهلاو في رواحتكم، مع السلامة.